أصدرت الإدارة العامة للمرور اللائحة الجديدة للمخالفات المرورية، وتم تطبيقها سريعا على مستوى مناطق المملكة. في بعض المخالفات وصل قيمتها حاليا إلى 100,000 ريال، وحنا في هالفيديو حابين أن نرفع مستوى الوعي لدى كافة أطياف المجتمع. أولى هذه المخالفات عكس السير. الحد الأدنى الآن 3000 ريال والحد الأعلى 6000 ريال. وخلونا ننوه على شارع 60. البعض في طريق الخدمة يعكس تهاونا وراح يطبق المخالفة عليه لا محالة. ثاني هذه المخالفات استخدام الجوال أو أي جهاز محمول أثناء القيادة. الحد الأدنى 500 والحد الأعلى 900 ريال. المخالفة الثالثة هي الوقوف في أماكن وقوف ذوي الاحتياجات الخاصة. الحد الأدنى 500 والحد الأعلى 900. طمس لوحات المركبة. الحد الأدنى 3000 والحد الأعلى 6000 ريال. المراوغة بسرعة بين المركبات في الطرق العامة. الحد الأدنى 3000 والحد الأعلى 6000 ريال. وضع كتابة أو ملصق على المركبات. الحد الأدنى 500 والحد الأعلى 900. ختاما، صحيفة عباد الخفجي من منطلق المسؤولية الاجتماعية حبت تشارككم في هالفيديو لرفع مستوى الثقافة والوعي المروري.